للحصول على وجبات سريعة وسهلة بنقدم لكم الجلاية الهوائية نينجا بسعة 4 لتر. لطلب المنتج موجود لينك في وصف الفيديو، تقدروا تدخلوا من خلاله وتشوفوا مواصفات المنتج بالتفصيل. زي ما عودناكم معانا النهاردة فيديو جديد ومميز لجميع متابعي قناة معرض منزلي للأدوات المنزلية. هنشوف من خلاله مجموعة هائلة من أحدث الابتكارات والاختراعات والحيل والأفكار والأجهزة والأدوات المنزلية الحديثة. كمان بيقدم لك على القناة مجموعة من الريفيوهات والفيديوهات المهمة الخاصة بمجال الأدوات المنزلية والأجهزة الكهربائية. بنوضح لك كمان كتير من الأسعار والمنتجات الأصلية وإزاي نعرف المنتجات التجليد. فلو حضرتك أول مرة تشوفينا بنتمنى تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك إشعار بكل جديد من الفيديوهات والريفيوهات اللي بنقدمها على القناة. معانا النهاردة مجموعة من المنظمات والأدوات المنزلية المفيدة جدا لكل ست بيت. مفيش ست بيت تقدر تستغنى عنهم. معظم الأدوات دي تقدر تستفيدي بيها بأكتر من طريقة مختلفة، وكمان بتوفر عليك مجهود كبير وبتساعدك في تنظيم مطبخك وبيتك بكل سهولة ويسر. وبنوضح طريقة الحصول على المنتجات دي وأماكن تواجدها، وبنعرض عليكم أسعار بعض من المنتجات دي أول ما بتتوفر عندنا في معرض منزلي للأدوات المنزلية. وبنوضح لك في نهاية الفيديو إزاي نحصل على المنتجات دي وطريقة الشحن اللي تناسب حضرتك. معانا كمان مجموعة من أدوات النظافة اللي استخدامها سهل جدا، اللي بتخليكي تستفيدي من الوقت والجهد كمان. لو لسه ما عملتيش لايك يلا اعملي لايك للفيديو وصلي على النبي، وخلينا نشوف المنتجات اللي اخترناها لحضراتكم النهاردة ايه. هنا عندنا منظمات صغيرة تقدر تثبتيها على الحائط عندك بكل سهولة وبساطة وتستخدميها سواء في المطبخ أو في الحمام. تنظمي عليها مختلف الأدوات عندك زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو، وتقدري كمان تستخدميها في الحوض زي ما انتوا شايفين واضح معانا استخداماتها متعددة. عندنا كمان أداة من أدوات النظافة الجميلة جدا، الممسحة اللي انتوا شايفينها دي لتنظيف مختلف المرايات والأرضيات والأسطح عندك. عبارة عن ممسحة وقشاطة وبتديكي أفضل نتائج التنظيف زي ما هو واضح معانا ما شاء الله. هنشوف كمان استند منظم مكون من رفين أو 3 رفوف زي ما انتوا شايفين كده لتنظيم مختلف الكريمات والأدوات، ونقدر نستخدمه في المطبخ أو في الحمام بكل سهولة. جميل. كمان معانا الصبانة الفراشة اللي انتوا شايفينها جميلة جدا وشيك، وتمنها بيكون في حدود 30 جنيه أو 35 جنيه. هنشوف مع بعض مجموعة من المنظمات اللي تقدر تستخدميها سواء في التلاجة عندك أو في المطبخ. شكلها جميل جدا وحجمها بسيط ما بتاخدش مساحة. وهنشوف مع بعض منظم من المنظمات الجميلة جدا اللي نقدر نثبته على الحائط بكل سهولة وبساطة ونرص عليه مختلف الكريمات عندك زي ما هو واضح. تقدر تستخدميه في الحمام أو في المطبخ. نشوف مع بعض المشترك اللي انتوا شايفينه ده، مشترك جميل جدا وبسيط وطريقة استخدامه سهلة زي ما هو واضح معانا. نشوف مع بعض الشبك اللي نقدر نثبته على الشباك زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده هنشوف مع بعض منظم لمختلف أدوات المطبخ تقدر تثبتيه عندك على الحوض وتحط عليه مختلف الأدوات زي ما هو واضح في الفيديو. هنشوف كمان مع بعض رف لتجفيف الملابس زي ما انتوا شايفين كده. طريقة استخدامه وتثبيته بسيطة، تقدري تثبتيه على الباب عندك أو على الشباك. تقدري ترصي عليه 8 قطع في المرة الواحدة، وهيكون مهم معاكي في حال السفريات. دي بقى ممسحة لتنظيف مختلف الأرضيات، تصميمها مميز زي ما انتوا شايفين لتنظيف كل الأوساخ والأتربة. معانا ومعاكم المنفضة الجميلة دي لتنظيف الشاشة أو الأسطح أو الترابيزات عندك زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله جميلة وعملية. أما ده فده جوانتي لتنظيف مختلف المواعين عندك زي ما انتوا شايفين. بيكون معاه حاجة كده زي السلكة لتنظيف مختلف الأواني. ودي بقى فرشة لتنظيف النوافذ والأبواب زي ما انتوا هتشوفوا معانا.
هتساعدك كتير في تنظيف الفجوات والزوايا زي ما هو واضح معانا. بعد كده عندنا أداة للتثبيت تقدر تثبتيها بكل سهولة على الحائط سواء في المطبخ أو في الحمام للاستخدامات المتعددة زي ما هو واضح معانا. تقدر تثبتيها بكل سهولة وتنظمي عليها مختلف الأدوات. وده منظم من المنظمات اللي نقدر نثبته على الحائط بكل سهولة وننظم عليه مختلف الأدوات عندنا، متين وجميل جدا. شوف معاكم مجموعة من أشكال طقم ميلامين الشريف الأصلي. بننوه عن حاجة مهمة وهي جسم المنتدى داخل القناة، لأن من خلال جسم المنتدى داخل القناة بنوضح كتير من المنتجات بأسعارها أول ما بتتوفر عندنا في معرض منزلي للأدوات المنزلية. كمان بنسيب لكم لينكات على أمازون للحصول على كتير من المنتجات اللي شفتوها معانا النهاردة. نرجع لنقطة مهمة وهي كيفية الحصول على المنتجات اللي انتوا شفتوها معانا النهاردة. في أكتر من طريقة للحصول على المنتجات اللي شفتوها معانا. أول طريقة وهي عن طريق التطبيقات والمواقع الإلكترونية الشهيرة زي تطبيق وموقع علي بابا أو علي إكسبريس أو موقع أمازون الشهير. وبفضل الله أصبح عندنا رابط نقدر من خلاله إن احنا ندخل ونشتري كتير من منتجات أمازون في معرض منزلي للأدوات المنزلية. وبتكون للأسف تكلفة الشحن بتكون غالية في دولنا العربية، فبالتالي بنشوف طريقة تانية نقدر من خلالها إن احنا نحصل على المنتجات اللي انتوا شفتوها معانا النهاردة. نقدر من خلال صفحات الفيسبوك وجروبات الواتساب اللي موجودة في كل دولنا العربية ان احنا نحصل على المنتجات اللي انتوا شفتوها معانا النهاردة. بيكون في كتير من التجار اللي بتسوق وبتبيع منتجات اونلاين. نقدر من خلال التجار دي بتنزل كميات كبيرة من البضاعة ومن المنتجات وبتنزلها على صفحاتها على الفيسبوك. فسواء حضرتك كنت من مصر، من السعودية، من الامارات، من الكويت، من المغرب، من الجزائر، تقدر تشوفي كتير من المنتجات اللي اتعرضت وشفتوها معانا النهاردة بتكون موجودة في كتير من الجروبات على صفحات الفيسبوك. واحنا كمان بنوضح وبنأكد ان الشحن متاح لجميع محافظات الجمهورية عن اي منتج من المنتجات اللي بتشوفوها معانا موجودة ان شاء الله في معرض منزلي للأدوات المنزلية. الطريقة الثالثة اللي نقدر من خلالها ان احنا نحصل على المنتجات اللي شفتوها معانا النهاردة وهي عن طريق المعارض والمولات والمحلات اللي موجودة في جميع دولنا العربية. نقدر بكل سهولة وبساطة ان احنا نحصل على المنتجات اللي شفتوها معانا النهاردة بدون ادنى مشكلة. واحنا لما بنوضح لكم الاسعار من خلال معرض منزلي للادوات المنزلية عشان محدش يغشنا في نقطة السعر. بنتمنى في نهاية الفيديو ان كل الناس تعمل لايك وشير، واللي لسه ما اشتركتش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك اشعار بكل جديد من الفيديوهات والريفيوهات اللي بنقدمها في معرض منزلي للأدوات المنزلية. وبنأكد ان الشحن ان شاء الله متاح لجميع محافظات الجمهورية. اي منتج حابين ان احنا نعمل عنه ريفيو اكتبوا لنا في التعليقات واحنا ان شاء الله مش هنتأخر عنكم. اي استفسار سواء اشتريته من عندنا او من عند غيرنا مفيش اي مشكلة، النصيحة لوجه الله تعالى. واحنا بننصحكم وبندلكم ان شاء الله على الاختيار المناسب لمنتجاتكم وطريقة الاستخدام ان شاء الله. برضو بالنسبة لبند الأجهزة الكهربائية عروض البلاك فرايداي أو الجمعة البيضاء إن شاء الله هنتواصل معاكم وهنوضح لكم كل شيء بأمر الله تعالى. في النهاية بنشكركم جميعا وصلوا وسلموا على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.